في ملهات انا نرجع له اليوم، نقول له الاربعة عندها رجال، والاربعة عندها ثلاثة رجال خير من رجال تاعها كاع اللي عندك انت. احنا عندنا الجمهور تاعنا وفي الفريق تاعو، احنا نسيروا في فريق اللي عنده قيمة في الجزائر، فريق هذا مدينة الاربعاء، فريق مدينة كبيرة تبان صغيرة بصح عندها رجال كبار. الاسباب الاولى اللي دوك انا ما نتحملش المسؤولية تاعها الاربعة، الانصار هما اللي ما خلاوش الفريق، la même chose العام اللي فات. الانصار. الانصار هما اللي نحسبوا في الأنصار. بعض الانصار. بعض، قول بعض. الانصار هذوك اللي جاو يحكموا. Let it all.